السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة واستكمالا لقضية فاطمة عروس بورسعيد. معانا النهاردة المستشار صفي الدين كمال المراغي محامي الجنايات للفصل في حيرة الرأي العام فيما يخص تقرير الطب الشرعي وفيما يخص تحريات المباحث حتى قاضي المحكمة. أهلا بك سيادة المستشار. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. حضرتك عارف قضية فاطمة شغل الرأي العام طبعا، والحقيقة احنا متخبطين من اللي حصل في المحكمة والطبيب الشرعي وخلافه. فالنهاردة عندنا شوية أسئلة وحضرتك طبعا كالعادة محايد، فأتمنى ان انت تجاوب عليها وتطمن الناس فيما يخص القضية ان شاء الله ان شاء الله. تقرير الطب الشرعي، محامين المتهمة قالوا انه تقرير ناقص، بمعنى التقرير موجود فيه الرأس والصدر والأطراف. هل تقارير الطب الشرعية المتعارفة في القضايا الجنائية بتكون كده بس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا اطلعت على التقرير. طبعا هو فعلا يعني التقرير يعني لا يرقى الى مستوى قضيه قتل يعني زي كده. التقرير الطبي الشرعي المفروض يكون مستوفي حاجات كتير جدا وفي تفاصيل المفروض تتكتب في التقرير، ولكن فعلا بمطالعتي للتقرير وجدت ان هو فعلا في قصور، وكان يتوجب على النيابة العامة انها تطلب يعني مراجعة التقرير الطبي او تقرير الصفة التشريحية، وانتداب اكثر من طبيب او انتداب مثلا كبير الاطباء الشرعيين للوقوف على ابعاد الجريمة والغوص في تفاصيل ادق في هذه القضية، لان القضية فيها غموض، والغموض دهوت دايما تقرير الطب الشرعي هو اللي بيكشف هذا الغموض، يعني هو اللي بنستعين بيه وبيفك رموز وطلاسم كثيرة جدا. يعني المفروض النيابة العامة تعمل ده قبل ما تحيل القضية؟ طبعا لأني أصلا يعني حتى أنا ما برضو استرعى انتباهي برضو تقديم الطبيب الشرعي اللي هو كان بيتناقش في الجلسة، تقديمه لأحد التقارير أو إحدى التقارير عن الأحشاء وعن في الجلسة، وده ما ينفعش. وأنا شفت زميل بصراحة وعنده حق يعني اعترض وقال هو في تقرير يقدم بعد الإحالة، لأن إحالة القضية لمحكمة الجنايات بتستوجب اكتمال القضية، وقبل اكتمال القضية ما فيش إحالة يعني اكتملت كل حاجة في القضية. يعني كان من المفروض ان النيابة العامة ما تحيلش القضية للمحكمة. طبعا هو اللي كان ناقص العينة الحشوية، فلما المحامي سأله قال له اهي سلبية. طبعا يعني انا في مأخذ على الحتة دي طبعا، وشيء غريب جدا واول مرة تحصل ان الطبيب الشرعي وهو في المناقشة بعد استدعائه امام هيئة المحكمة ان هو يقدم ويطلع تقرير من جيبه او من شنطته ويقدمه للمحكمة. لا يجوز. لا طبعا، المفروض ان هو ده حاجات مرفقات في القضية اساسية. لابد انها دي من ضمن الركائز الاساسية في قضايا القتل. طيب هل المتعارف عليه في تقارير الطب الشرعي في الشبهات الجنائية قليمات الأظافر، هل هي مهمة ولا هي مش مهمة؟ طبعا مهمة جدا، لأن قليمات الأظافر دي بتودينا لحاجة تانية اللي هي إيه؟ اللي هي ربما هناك في احتمالية لمقاومة من القتيل أو المجني عليه للقاتل. المقاومة دي بتبقى في الأظافر. يعني أي إنسان عندما يحتضر أو عندما يتعرض للقتل فبيدافع عن نفسه بشتى الطرق، خصوصا ان هو معهوش سلاح، وده واضح ان طبعا القتيلة هنا ما فيش سلاح معاها ولا حاجة، وبالتالي هتدافع عن نفسها بايه؟ لما يكون حد رايح يقتلها بايديها، وبالتالي كان هتظهر ادلة، لان قليمات الاظافر دي بتثبت اذا كان هناك انسجة تمام علقت بالاظافر من القاتل من عدمه. طيب لو الطبيب الشرعي خد اعترافات المتهمة بان مفيش شد وجذب ما بينها، فهل يجوز ان هو يكبر دماغه بما ان كده مش هلاقي حاجة تحت الاظافر فكبر دماغك؟ طبعا المفروض الطب الشرعي لا يستقي طبعا معلومات من خلال الاقوال، لان الاقوال دي قد تكون صادقة وقد تكون كاذبة، فلا يعول عليها ابدا، ولكن هو عنده شغله
المفروض ان هو بيشتغل على تشريح الجثمان بكل تفاصيله وبكل ما يستدعي التشريح من مراحل. لان زي ما قلنا، طب انت هو ممكن اصلا القاتل المفترض فيه ان هو كذاب اصلا، فمش ممكن نسلم برواية القاتل وبالتالي نقول بلاش ناخد العينة دي عشان القاتل قال كذا. لا طبعا، كلام لا يليق اصلا بالطب الشرعي بالمرة. طيب مناقشة برضو مع حضرتك في تقرير الطب الشرعي. تقرير الطب الشرعي ذكر ان المجني عليها فاطمة ان قبضتيها مقفولين قوي واسنانها، مع العلم ان الاب والام بيقولوا لما طلعوا يشوفوها كان في ايديها موبايل وكان في الايد التانية مراية، ولكن الكلام ده ما اتذكرش في الاحراز. مين الصادق ومين مش صادق؟ والله انا يعني كل ما يدور في القضيه الماثله يعني واللي احنا بنتكلم فيها، قضيه فاطمه، كل حاجه فيها لغز، كل حاجه فيها في القضيه لغز محير. يعني اولا موضوع ان يداها يعني منقبضتان. طب هي منقبضه، لازم الطب الشرعي يقول لنا هي منقبضه ليه برضه. تمام، هناك اسباب تشريحيه تمام وبيولوجيه وراء ذلك. المفروض الطب الشرعي كان يوضح ده. انا شايف التقرير الطب الشرعي لم يتعرض للموضوع ده بالظبط. دي حاجه. الحاجه الثانيه موضوع شهاده والدتها، حكايه انها ماسكه مرايه وماسكه فرشه في ايديها، واللي هم اصلا ما ذكروش في التحقيقات او في كلام النيابه العامه. طيب هم قالوا الكلام ده على اي اساس؟ واذا كان فعلا كده، كيف تعرضت للخنق وهي ممسكه بالموبايل وممسكه بالمرايه؟ الانسان الطبيعي جدا بالمنطق كده لما يتعرض للخنق يعني خلاص، يعني القاتل عندما يتعرض للانسان بالخنق يعني خلاص هيقتله. وحلاوه الروح بالبلدي كده بتستوجب المقاومه. فازاي انا حد هيخنقني، وازاي ان انا ماسك مرايه وماسك فرشه؟ طيب ده سؤال. السؤال الثاني، طب ازاي اصلا لم يذكر ذلك في معاينه النيابه؟ طب هل هم مثلا الام كاذبه في روايتها؟ وتكذب ليه؟ هو في ام النهارده بتكذب قصاد حق بنتها؟ يعني ده طبعا غير متصور. فهنا في الغاز كتير في الموضوع، في شفرات لابد ان تحل، وتحل بالتحليل السليم للموضوع للقضيه. يعني عندما تتريث في الحكم على الامور وتحليل الامور، اكيد هناك مخارج كثيره وهناك تفاصيل لم يتعرض لها الدفاع، سواء الدفاع او لم يتم التعرض لها في تحقيقات النيابه. طيب هل النيابه العامه بتطلب من طبيب التشريح اجزاء معينه للتشريح الجثمان فقط؟ يعني الدكتور في الجلسه قال انا عملت الشغل بناء على مذكره النيابه العامه، هل ده موجود حاليا؟ والله الوضع السائد في مثل هذه القضايا، قضايا القتل بالذات، ان النيابه بتنتدب الطبيب الشرعي لتشريح الجثمان وبيان سبب الوفاه. دايما هي مذكره النيابه بتكون بالمحتوى ده. لكن وكيل النيابه مش جهه فنيه، النيابه العامه ليست جهه فنيه حتى تخصص اجزاء معينه للطبيب الشرعي، ده شغله هو. النيابه العامه عايزه النتيجه، عايزه راي الطب الشرعي في بيان سبب الوفاه، فله ان يفعل بالجثمان ما يشاء فيما يتعلق بالتشريح. هو الاستاذ طبعا. الجهات الفنيه لما يكون مثلا في حاجه، مثلا فحص تليفون، النيابه العامه ملهاش دعوه، بتحيل الموضوع لجهه الفحص الفني، قسم التكنولوجيا والمعلومات، هو اللي بيقول الراي. القاضي نفس الكلام. وان كنا دايما بنقول ان المحكمه هي الخبير الاعلى في الدعوه، ولكن المحكمه بخبرتها هذه تحيل الامور الفنيه لاهل الاختصاص، وبالتالي مش هيطلب منه، يعني مش هيقول له افحص لي التليفون من الناحيه الفلانيه، والله افحص لي السوفت وير او الهاردوير، لا، هو بيقول له افحص لي التليفون ده مثلا يعني. وبالتالي ينطبق ذلك على ايه؟ من باب اولى على قضايا القتل.
فالنيابه بتحيل او بتدي امر تنتدب الطبيب الشرعي، تمام، لتشريح الجثمان وبيان سبب الوفاه، وهو حر. وهو حر بمعنى ايه؟ بمعنى انه هو بيحاول يستبين سبب الوفاه في كل جزء من اجزاء الجثمان. لكن التعذر ده مش في كل حاجه، يعني ايه؟ احيانا بتظهر اعراض مثلا الانتفاخ والتحلل، عندما يحصل ده يبقى في تعذر ممكن يعني. لكن الجثمان ما كانش تحلل يعني. هو كان وصل لايه؟ مرحله التيبس الرمي اعتقد، يعني هو كان كلامه بيقول كده يعني لكن التعذر ده، امال احنا مين اللي هيكشف لنا سبب الوفاه؟ بس هو اصلا في التقرير ده هو قال انه هو سبب الوفاه هي الخنق، سبب الوفاه الخنق، اسفكسيا، غلق هو هنا تعذر وقت الوفاه، تحديد وقت الوفاه. يعني احنا مش عارفين ماتت امتى، والنيابه جت امتى واتشرحت امتى، ده كله احنا مش عارفينه. بس هو يعني اعتقد ان هو دايما في الحاجات دي بيدي برضو حاجه تقريبيه، يعني هو ما بيحددش بالظبط، ولكن بيقول وفقا لما جاء بمذكره النيابه، او وفقا لايه؟ لما جاء مثلا باعترافات المتهم، يعني ما بتبقاش برضو بعيده قوي، ولكن هو بيقول تعذر تحديد الساعه بالظبط، او الدقيقه مثلا حصلت الساعه كام بالظبط. ده وارد يعني، بيحصل طبعا. هو قال في المحكمه تعذر فنيا تحديد وقت الوفاه. فانا اعتقد هي اتشرحت في نفس اليوم يعني، مش فهل احنا ما وصلناش في العلم للدرجه دي؟ مع ان في قضايا كتيره جدا بعد 3 ايام فعلا يقول لك دي ماتت الساعه كذا او تقريبا الساعه كذا. طيب فيما يخص البصمات، البصمات مهمه جدا. طب لو ما فيش بصمات؟ وارد انه ما يكونش في بصمات. ليه؟ يعني ربما يكون المجرم حريص على رفع بصماته او ازالتها من المكان. كويس. يبقى حضرتك كبحث جنائي هتقول لم نجد بصمات. طبعا، لان مهمه المعمل الجنائي النهارده بمجرد حدوث واقعه زي كده، جريمه قتل، على طول الشرطه المعنيه بتعمل كردون على مسرح الجريمه، وبتمنع دخول اي حد من الناس يعني عشان لا يعبث بمعالم الجريمه يعني، وعشان ما تتحطش بصمات زياده اخرى يعني غير اللي كانت، محاوله من الشرطه، تمام، الابقاء على الوضع كما هو لحين وصول المعمل الجنائي. النيابه على طول بتيجي بتنتدب المعمل الجنائي، وغالبا بيجي معاها يعني، تمام، بيرفع اول حاجه بيعملها بيرفع البصمات. طيب في قضيتنا النهارده ما فيش بصمات. ما فيش بصمات. طب ازاي وفي اصلا يعني من ضمن الاقوال ان الناس طلعوا ولمسوا الجثمان، ويعني في بصمات اهي. يعني كيف وردت هذه المعلومه؟ لا، هو ما اتذكرش خدنا بصمات او ما خدناش بصمات. لان لو اتذكر ان خدنا بصمات فكان هيتكتب ان في بصمات فلان وبصمات علان وبصمات ترتان، لكن الكلمه نفسها لم تذكر. وبعدين الجثمان، بصمات اللي على الجثمان فين؟ طيب احنا هنا عندنا يعني برضو عشان نستكمل الحته دي، احنا عندنا كمان الاداه اللي تم بها الخنق اللي هي قالت عليها، يعني في اشارب هنا. جميل. في اشارب، الاشارب ده على الاقل لو اترفعت البصمات فاكيد كنا هنلاقي بصمات القاتل. كلام جميل. هنا بقى مربط الفرس. النيابه العامه قالت ان هم فكوا الاشارب، تمام، واهلها قالوا ان هم فكوا الاشارب. يعني اهلها قبل ما يجي النيابه العامه فكوا الاشارب، والنيابه العامه جت فكت الاشارب. ده يعني هو نترجمه ازاي؟ يعني بعد مثلا ما الاهل فكوا الاشارب ربطوه تاني مثلا انتظارا للنيابه، برضو كلام متناقض وكلام غريب برضو. برضو يحمل في طياته برضو علامات استفهام كتير. صح. هو ازاي يعني اتفك الاشارب الاول وبعدين النيابه لما جت هي اللي فكت الاشارب؟ برضو ده كلام غريب، برضو يحيلنا الى ايه؟ تساؤلات. هو اللي فك الاشارب الاول ربطه تاني، طيب وبعدين كان ده ادعى ان تترفع البصمات برضو عشان نعرف برضو مين اللي فك الاشارب، وهل هناك بصمات غير اهلها مثلا اذا كانت والدتها او والدها هم اللي فكوا وقالوا كده
طب هل في بصمات تانية معاهم؟ هي دي اللي هنبحث فيها. صح. يبقى كده نقدر نفك الطلسم بتاع القضيه. طيب لما استدعوا رجال الاسعاف جم الاسعاف، والمفروض ان هم فحصوها فقالوا لهم ميته. هل في الحاله ديت من حق رجال الاسعاف ان هم لو لقيوا اشار بيفكوه، ولا بيستبينوا الاول عايشه ولا ميته وبعد كده بيبداوا يتصرفوا من خلال نبض، من خلال كشف، من خلال بتاع، قبل ما يعملوا اي حاجه في الجثمان؟ والله في حاجات ممكن تحصل يعني تحتمل الاوجه يعني. يعني في حاله ما اذا كان المسعف مثلا، يعني مثلا في واحد مثلا ربط نفسه مثلا وشنق نفسه مثلا، واتصلوا بالاسعاف واجري وتعالى، فهو اكيد ممكن يحصل تصرف من باب الاسعافات الاوليه. فهو اصلا المسعف دوره ايه؟ ينقذ المصاب مثلا او المريض، ده لو مصاب او مريض مثلا. لكن في حاله ان هو محاوله لانقاذه. طيب في حاله ان هو مثلا انه جات الاسعاف وكان في تاكيد من الاهل على انها ميته، وبالتالي المفروض الاسعاف اصلا ملهاش دور، بتكشف الكشف الظاهري اللي هو بيبين لهم ان المريض ده او الشخص المصاب ده متوفى. حالما تاكدوا من دي المفروض يبقوا الوضع على ما هو عليه. حتى يساعد النيابه العامه وجهات التحقيق في كشف غموض الحادث. طيب هي قالت دعاء المتهمه ان هي قتلتها وهي على بطنها. النيابه العامه لما راحت لقيت على ظهرها. فهل يجوز ان رجال الاسعاف شقلبوها وما رجعوهاش تاني، او الاهل شقلبوها وما رجعوهاش تاني؟ او وارد طبعا. وارد ان المسعفين لما جم طبعا اكيد يعني هم طلبوا الاسعاف ليه؟ يعني هم ظنوا انها ممكن تكون مغمى عليها. لا، هو خطيبها لما طلع شافها نزل قال دي ماتت. ماشي، بس ممكن ما يكونوا ما صدقوش. يعني اهلها مثلا، الاهل دايما حريصين على ايه؟ يقول لك نلحقها، ربما تكون مثلا في حاله اغماء وعايزه افاقه. وده وارد. رجال الاسعاف فعلا من حقهم وده دورهم جايين. هم جم ليه اصلا؟ هم اصلا لو هي ميته وكان في تاكيد من الاهل على انها ميته، المفروض ما كانش يتم الاتصال بالاسعاف من اساسه. ده يحصل ابلاغ على طول للشرطه وللجهات المختصه، لان انا عندي قتيل. اما اتصال بالاسعاف يعني في امل ان انه ممكن ينقذ هذا او هذه السيده الضحيه. طيب الاسعاف تيجي، فبالتالي اكيد هتقوم بدورها. فمن وارد جدا ان هم طبعا اللي نقلوها وغيروا من وضعيتها يعني. ده وارد جدا يعني. طيب مسرح الجريمه لو اتلعب فيه، ناس طلعت وناس دخلت وناس طلعت وناس دخلت وشالوا وحطوا، واكبر دليل ان الام قالت ان بنتها كان معاها الموبايل والمرايه ومفيش في الاحراز ولا موبايل ولا مرايه. في الحاله ديت المفروض نعمل ايه كمحاميين مع المحكمه، كمحامي دفاع بالحق المدني؟ ومين اللي لعب في مسرح الجريمه؟ لانها جوه بيت اتقتلت جواه كضيفه، وكل اللي حواليها او كل اللي طلع في مسرح الجريمه هم كل المتهمين في الجريمه نفسها. فالمفروض انا كمحامي دفاع بالحق المدني اعمل ايه معاهم؟ والله يعني كمحامي عن المجني عليها، المفروض من بدايه التحقيقات كان تم توسيع دائره الاتهام. يعني كان لابد البحث والتنقيب عن كل من هم لهم صله بهذا المكان. كل من تردد على على القتيله، كل من يسكن في هذا المكان. والروايه التي قالتها المتهمه التي اعترفت بالجريمه او بالواقعه امام النيابه العامه ثم عادت وانكرت ذلك امام هيئه المحكمه، روايه مشكوك فيها حقا. يعني روايه مشكوك فيها، لان سياق الامور ما بيتمش بالطريقه دي. يعني كونها دعاء المتهمه اللي اعترفت في الاول انها تكون عملت الجريمه او ارتكبت الجنايه بهذه الطريقه، شيء يعني مش مصدق. يعني شيء يدعو للشك والريبه في الموضوع. ليه طيب؟ لاني يعني سيده يعني قوامها
يعني انا شفتها واقفه في امام المحكمه، يعني هي جثمانها ضئيل يعني الى حد ما، يعني مش هي القوه التي من الممكن ان تنتصر على اخرى بهذه السهوله وبهذه الطريقه. يعني وموضوع انها دفعتها قتلتها في خلال دقيقتين. يعني بص، خبرتنا في القضايا بتقول ايه؟ بتقول عشان انسان يقضي على انسان بهذه الطريقه وبالخنق كمان يحتاج اكتر من كده بكتير وقت. ليه؟ هيحصل مقاومه، هيحصل مقاومه من الضحيه. المقاومه دي ممكن تستمر الى اكتر من 5 دقائق و10 دقائق كمان. انما حته دقيقتين ده استسلام. ده استسلام، ده كما لو كان شخص مخدر. ده لو شخص نايم محدش يقدر يخنقه بالسهولة دي، لأنه بمجرد ما أنفاسه بتبدأ تنقطع أو تكتم أنفاسه هو هيستيقظ وهيقاوم بكل ما أوتي من قوة. وبالتالي نرجع لموضوع الأظافر النهاردة، كانت مهمة جدا، لأن دايما الست بطبيعتها وبالفطرة دايما بتدافع عن نفسها بالمخالب بتاعتها، بالأظافر. صح. هو ده سلاح في حد ذاته عند الأنثى. وبالتالي كان شيء مهم جدا ناخد عينات، تمام، حتى نستبين هل هناك أنسجة، تمام، من شخص آخر أم لا. فالموضوع تصوره غير منطقي، مش راكب بهذه الطريقة. طيب، هل حضرتك كمحامي يحق لك الاطلاع على أداة الجريمة أو على فيديو تمثيل الجريمة، وهيفيدك بإيه؟ طبعا المحامي شريك العدالة، المحامي من حقه جدا ان هو يحضر تمثيل الجريمة، لانه هتبان له حاجات كتير فيها، ومن حقه ان هو يستشهد بحاجات ويقر حاجات ويعترض على حاجات، ومن حقه انه يتكلم وهتنفعه في المرافعة. ده مهم جدا، ده من حقه قانونا. من حقه ان هو يطلع على تمثيل الجريمة او يحضرها طبعا. طيب، أداة الجريمة من حقك تشوفها او هتحتاجها تشوفها؟ الحرز طبعا من حقه. من حق المحامي يطلب ان هو يعاين الحرز، ده طبيعي جدا. طبعا. تمام. بالنسبة لقاضي الجنايات، لان خلي بالك برضو الاحراز دائما بتفض امام المتهم. لازم بيفض الحرز امام المتهم، وبيواجه المتهم به السيد وكيل النيابه، وده بيكون في حضور محامي. وبالتالي هو بيعاين الحرز، طبيعي جدا في وجود المحامي. ده لازم بيقول وتم فض الحرز رقم كذا، تمام، في مواجهه المتهم ومحاميه. شيء طبيعي. طيب، خلينا قبل ما ننتقل للجزئيه الثانيه، احنا هنا حضرتك بتقول ان في تقصير في تقرير الطب الشرعي. طيب، التقصير دوت خلاص موضوع وراح لحاله، ولا في اجراء ممكن ناخده فيه؟ لا، يعني هو طبعا ده دور المحامي طبعا، ان هو اكيد بيطعن على الحاجات دي طبعا، تمام. وتقرير الطب الشرعي زي ما قلنا ان هو حاجة مهمة جدا ومن اهم الحاجات، لانه ده الدليل الفني، تمام، الدليل الفني في قضايا القتل. زي ما هو ان انا اقدر اشكك فيه، وبالتالي التشكيك في التقرير الطبي الشرعي ممكن يكون على حسب اللي هشكك في مين، هل دفاع المتهمة ولا الدفاع اللي هو المجني عليه. تمام. الممثل الدفاع بالحق المدني ممكن يستفيد بالتقرير ده، والعكس صحيح. فكل واحد بيدور على مصلحته فين في التقرير. عايز اقول لحضرتك ان الاثنين النهارده يمكن في اول مره مصلحتهم مع بعض. نفس طلبات مناقشه الشهود هي نفس الطلبات هنا، نفس الطعن على تقرير الطب الشرعي هنا نفسه هنا. طيب، خلينا ننتقل الى محامي قاضي الجنايات. القاضي اللي قدامنا شايفينه عصبي شويه، يعني الراي العام بيقول ان هو عصبي شويه، مش عايز يسمع ليه، مش عايز يتكلم ليه. هل من المفروض ان قاضي الجنايات يناقش المتهمه، يلبي كل طلبات الدفاع عن المتهمه او طلبات المجني عليها؟ لا طبعا. اولا لازم نبقى عارفين قاعده يعني في القانون وفي المحاكم، القاضي هو يعني حر التصرف.
القاضي هو حر التصرف، هو يدير الجلسة كيفما شاء، والقاضي دايما بيبقى عنده قناعات معينة. القاضي من حقه أنه يرفض طبعا طلبات للمحامين. يعني زي ما أنا كمحامي بطلب طلبات، من حق القاضي طبعا أنه هو يتراءى له أن هذا الطلب لا جدوى منه. يعني ممكن أطلب شاهد القاضي يرفض، ممكن أطلب مثلا مشاهدة فيديو ممكن يرفض القاضي. ليه؟ يقول لك لا جدوى، بيكون واصل لقناعة معينة القاضي. تمام. ولكن أنا كمحامي لو مش عاجبني ده، أنا من حقي برضه، القانون اداني حق الرد، ان انا ارد هيئة المحكمة بس بالشكل القانوني. وده شيء لا ايه لا، ولكن احنا لا ما نقدرش نعقب ونقول يعني في الهيئة القضائية شيء لا سمح الله، لان هم بيحكموا برضه بما يمليه عليهم ضميرهم طبعا والقسم اللي هم اقسموه. ولكن اذا انا كمحامي شايف ان في قصور او في تعنت او في كذا او كذا، القانون اداني الحق وخول لي الحق ان انا ايه، ان انا ارد المحكمة. ارد المحكمة يعني ايه؟ اذا كان عندي اسباب تمام تمام بتترفع اصلا طلب الرد ده، بينظر في هيئة اعلى من الدايرة دي. يعني مثلا بينظر في دايرة استئناف اذا كانت القضية في ايه، في اول درجة. وبالتالي ممكن تستجيب ويوافقوا على طلب الرد، وبالتالي بناء عليه تحال الى دائرة اخرى، دايرة ثانية. ده تأثر على القضاء، تأثر على القاضي نفسه. بمعنى يعني ان انا المحامي يرد القضية او يرد القاضي وفعلا يستجيب طلبه في رد المحكمة، ده يأثر على القاضي نفسه؟ لا. من ناحية ايه يعني؟ من ناحية بوزيشن، من ناحية درجة، من ناحية بتاع؟ لا خالص خالص. عادي جدا، لان حصلت كتير في قضايا يعني ان بتطلب رد القاضي لاسباب معينة، عادي جدا، ولا ينقص من القاضي شيء. طيب القاضي المفروض يناقش المتهمة ولا ده حسب مزاجه يناقشها او لا؟ طبعا حسب. يعني في حاجة اسمها تحقيق قضائي، يعني في حاجة اسمها ان في قضاة بيحققوا مع المتهم. وفي احيانا الدفاع يطلب من القاضي اجراء تحقيق قضائي. يعني اما القاضي هو اللي يحقق منه نفسه او المحامي يطلب منه. ممكن جدا المحامي الدفاع يعني شايف ان في قصور في تحقيقات النيابة، فيطلب من المحكمة اجراء تحقيق قضائي. يبقى القاضي نفسه هو اللي حقق مع المتهمة ولا تمشي ازاي؟ بالظبط، هو القاضي اللي بيحقق، بيجري التحقيق. واحنا عارفين احنا في القانون ان المحكمة هي تعتبر اخر مرحلة في التحقيق. يعني بالامكان او يجوز اجراء التحقيق بمعرفة المحكمة، هيئة المحكمة. طيب دعاء في اعترافاتها في النيابة اعترفت بكل حاجة ومثلت الجريمة، والاعتراف القولي جه مع تمثيل الجريمة تمام. جت قدام المحكمة ونفت كل ده. ايه الاسباب اللي بيخلي، ومش هي بس، يعني كل متهم في جرائم القتل كده، يعني هل هيستفاد حاجة المتهم؟ بيظن المتهم ان هو يستفيد. يعني احنا شفنا قضايا كتير جدا بيبقى معترف امام النيابة ومعترف امام محكمة اول درجة، وبعد ما ياخد اعدام كمان في اول درجة يجي قدام الاستئناف يغير كلامه ويقول ان انا اعترفت تحت ضغط، وانهم كانوا بيعذبوني وهددوني بامي وابويا واخويا واخواتي والكلام ده. بيقول كلام زي ما هو عايز. تمام. هو هل يستفيد من ذلك؟ لا، ما يستفيدش. مش هي دي الاستفادة. لكن الاستفادة بتكون بأدلة قوية. يعني انت اقنعني، انت قلت في النيابة انك انت اللي قتلت، دلوقتي عدلت عن اقوالك وانكرت، ليه؟ اديني دليل. ومثلت الجريمة كمان. فهنا برضو دي موضوع ما هوش من المسلمات، يعني ان هو طالما المتهم انكر يبقى ممكن الامور تتغير. صحيح. ولكن هي بتحصل بلبلة، وبتحصل طبعا اخذ وعطى فيما يتعلق بالمحامين مع هيئة المحكمة، وبتدي مجال اوسع وبتدي مبررات للدفاع يرتكن اليه دفاع المتهم. طيب بصفتك محامي جنايات وفي القانون الدولي، المحامين طالبين يناقشوا 11 شاهد. منهم اللي كان جوه البيت وخارج البيت. حضرتك شايف ان المحكمة هتوافق على 11 شاهد؟ لا طبعا. وحضرتك شايف ان ليهم لازمة مناقشتهم؟ لا طبعا مطلقا. يعني موضوع زي ده صعب جدا يعني تنفيذه، لان المحكمة طبعا لها وقت برضه، وعادة يعني في مثل هذه الامور
ممكن المحكمة تكتفي بشاهد أو 2 أو 3 مثلا، حرصا على وقت المحكمة. أصل ليه التكرار؟ ليه 11 شاهد يعني؟ يعني يكفي شيء 2، يكفي 2 إذا ما كان هناك يعني الشهادة هي نفسها. ايوه. وبالتالي المحكمة تبقى حريصة على الوقت طبعا، وليس كل طلب من الدفاع تلبيه المحكمة. تلبيه.